نكاسر ما نعرف شلون نكاسر. يابا لا تحط هواي ثلج ترى يقطع. مو ماخذيها بالكيمياء. ايش ماخذين؟ بالكيمياء؟ ولا كان صار سنين قضيت عمري بالدراسة، ذاك اليوم يلا عرفت ال H2O مي. دراستنا حديثه مختلفة. لازم كنتوا تشربون مغنيسيوم. ابو الوداعه من رخصه الباشا. هم جهة. ميزك واصل مثل كل يوم من غسق الجروح وتقول الثقل الزايد ما حلو. ليش تثقل على غسق الجروح؟ مو كافي عليها اسمها؟ دروح دروح. يابا مو كافي فضايح، خلنا نطلع. انا قبل ما نطلع لازم احكي حكايتين ويا الجماعة. شنو الظاهر ما عجبك المكان؟ اغير لك music؟ عين اخوان، اني ابو وديع. اريد من نجي مرة ثانية اريدكم تقدروني، وفضلك ما انسى غسق الاحزان. الجروح الجروح. منو؟ الجروح. غسق الجروح، اسفين. وامانه امانه سلموا لي على رنوش وانوار بغيابها، وسلمونا على انوار بغيابها، ومحسن الصغير، محسن الصغير، وسعد عبد الحميد، وسعد عبد الحميد، وامير ابو الهيل، وامير ابو الهيل. اعطيني ورقة، اعطيني ورقة. ما عندي مشاهد. امشي قوم تفضل. وكله صوصك جبتنا لهذا المكان. تفضل وديع الحلقي، تفضل امشي.